شوفوا يا خيا يا ام جاسم، حتى شمسنا شنها خايفة من شي. هاي هي يا خيا، شنسوي يم داخل كله بيد الله. جو هذا القاعد يصير بينا. ما يخالف يا خيتي، ان الله يا خيا ربك يقول امشي يا عبدي وانا عينك. ياهو جا هو ياهو القاعد يا خيتي، اشو كل عمرنا نركض والعشا خباز وحسرة علينا كسرة الخبز. كل من دينا يا خي. يا جا شو مسوين؟ شو مظلومين وكل عمرنا ما شفنا الفرح الصدق. اقج خيتي يا صبر، لا ظلين تلومين بروحك، بسك يا خي بسك، قضينا عمرنا اللوم برواحنا. جاو ساكت الفالح وكلابه. واسفة عليك يا صبر يا خي، شوفي الكل ظالم وقت وابن فالح وقته جاي. أقول الصدق خي، الأولاد شنو أخبارهم؟ زينين، كل يوم واحد منهم يمر علي. هاي هي جاو ليه متى يا خي يفطي، والطريق صعوب والمشية ما منها فايدة. دم حسين ما يروح يا خي، وبدال الواحد عشرة. اي جاد حسين الله يرحمه برحمته الواسعة. يرحم والديك يا خي. حقك يا خي، حسين كان والنعم منه، بس يا خي الحي يبقى من الميت. ربطوا هذا فرج بالشبه. يلا لكم خذوه. يلا ولك جبارة، رقبتي قدامك محفوظ. صير مثل الكلب وانبح وعض صويحك. بس محفوظ اسمع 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 اسمع، انت مو بس شيخ، انت رفعت راس، انت حزام الظهر، انت نوم سبيك نوم هاس. انشب انشب انشب، جايني تشعر؟ ها والله لسوي بيك كم حملة، لسوي بيك كم حملة، خلي السلف كله يحكي بي. محفوظ انا ما انا مو بس اشعر بيك، انا اوس لك واغني لك، بس دخيل بختك، دخيل بختك، فكني من هاي السالفة، ما تلوك. قلت لك انشب انشب، يو تعط صاحبك يا واحد منكم يندفن بالطار.